غادي نكملو البريباراسيون ديال ليكزام ديالنا، وغادي نبداو الفاريون الثانية اللي عندنا في الفاريون الأولى بليطو في ليكسيل اللي العنوان ديالها سويفي دو كور ماتيماتيك. غادي نبداو في لافوي الأولى اللي سميتها سيكسيون 3. نشوفو أول سؤال عندنا قالك ligne. Insérer une ligne immédiatement en dessous de la ligne actuelle 1. فوالا كما تنشوفو هادي لا لين اكتويل اللي عندنا طالبين منا اننا نانسيريو ليني وحده اخرى من تحتها. فانا كنجي لا لين 2 تنسيليكسيونيها وكنمشي في اونغلي اكوي، كنمشي لانسيري وكنلقى انسيري دي ليني دون لا فوي. فوالا كنلاحظ راه تزادت عندي ليني وحده اخرى تحت لا لين اكتويل 1. الكيستيون الثاني ستيل ابليكي ان ستيل دو سيلول بلاج دو سيلول A2 S2، يعني من A2 حتى تل S2 حتى لهنا. هاهي من A2 حتى تل S2 غادي نعطيوها واحد ستيل. اش من ستيل 40% اكسون 3. فوالا الا جيت لهنا لي ستيل اللي عندنا في اكوي غنلقى 40% ونقلب على 40% اكسون 3 وندير عليها كليك. كيستيون الثالث format de nombre. Modifier le format de la cellule en le définissant sur date. Plage de cellule C2 S2. إذا هاد البلاج دو سيلول من C2 حتى تال S2 نسيليكسيونيو كامل. هذا خاصنا نعطيوه واحد الفورما ديال النوع ديالها اللي هو دات، ولكن اش من نوع تيب 14 مارس. إذا غادي نمشيو للفورما دو سيلول وغادي نلقاو دات، اولا اللي بغا بشكل سريع حتى من هنا راها صحيحه تنحصلو على نفس لا فونيتر، لكن من الافضل نمشيو فورما دو سيلول وغادي نلقى دات. انا منين اختاريت دات اين النوع في هاد لي تيب اللي غادي نختار ها هما قالوا لي تيب 14 مارس. اذا غادي نختار تيب ها هي 14 مارس وغادي نقول ليه اوكي. دابا هاد لا زون كامله راها تحولات عندي لدات. Ajouter un en-tête et la date pour chacun des colonnes tâches dans la table. لا سيلول اللي عندي غتكون هي هادي، هما غادي يطلبوا مني في لا سيلول اللي هي بي 2 نكبر غير شويه لا فونيتر لانهم كاتبينها لينا غير الزوم شويه صغار. فوالا كما تنشوفوا فهما طلبوا لنا سيلول بي 2. اذا لا سيلول بي 2 خاصني نكتب فيها تكست اللي هو سميتو دات. اذا غنمشي لا سيلول بي 2 ها هي هذه وغادي نكتب فيها دات. نزيدو بلاج دو سيلول سي 2 اس 2. بلاج دو سيلول من سي 2 حتى تال اس 2 مالو غيكون عندنا التكست سيلول من 22 اوت 29 اوت جيسكا لو 12 ديسمبر. اذا غادي نرجعو نصغرو غير هادي شويه باش تخلي لنا لا فونيتر باش حنا نخدمو. هنا اذا قالوا لي سيلول من سي 2 حتى تال اس 2، يعني من هنا خاص يكون عندي لو 22 فوالا سلاش 8 اللي هي لو 22 اوت، وتكون عندي لو 29 سلاش 8 اللي هي لو 29 اوت، واخر وحده خاصها تكون عندي لو 12 ديسمبر. اذا غادي نسيليكسيونيوهم بجوج وغادي نجي هنا للقنت حتى تلقى ديك الزائد صغيره دوبل كليك ونبدا ندير غوكوبي انكريمونتي. هنايا غادي يبقى يمشي ليا ما بين السيلول والسيلول بسبع ايام حتى تكون اخر وحده عندي هي لو 12 ديسمبر. كيستيون 5 موديفي لو تكست دو تيتر. سيلول A1 فين هي لا سيلول A1 راه هي هادي تكست مات ونكتبو فيها هاد لو تكست كامل مات 10 80 سيكسيون 13. الوغ نجي نمسحها او حتى لهنا
نكتب 10 80 اسباس تيغي 6 اسباس سيكسيون اس ضروري تكون ماجيسكول 3 تاش كذلك تي ماجيسكول و ا شابو تاش الشابو كنديروه بالحرف جيم كنوركو عليه هو الاول عاد تنوركو على ا و فوالا لو تيتر ديالي تبدل 6 alignement modifier les paramètres d'alignement de cellule plage de cellule B3 B25 يعني من B3 حتى ل B25 اللي جا صعيب انه يعود يتحكم في لاسوري باش يسيليكسيوني يمكن ليه يجي لهنايا الفوق فهاد لا زون هادي ويكتب B3 دو بوين B25 ويقول اونتري فوالا تلاحظ راه البلاج ديالي كله تسيليكسيونا مال هذا خاصنا نعطيوه واحد لالينيومون اذا غنمشي لونغلي اكوي جروب الينيومون وندخل ليه غادي نلقى عندي اوريزونتال قالوا لي دغوا غوتري فوالا ها هي اوريزونتال غنختار منها دغوا غوتري غوتري 1 ها هي غوتري غنقول ليه 1 ونقول ليه اوكي بذلك انا سالي كيسيون 7 mise en forme conditionnelle ajouter la mise en forme conditionnelle plage de cellule C3S25 نجي عاوتاني نكتب هنا C3 دو بوين S25 واللي بغى يسيليكسيوني بلا سوري سيليكسيوني يعني هذا غير الناس اللي تجاهم صعيبه لا سوري سيليكسيونيو بها نيونس دو كولور ايشيل دو كولور فيغ بلون روج اذا غادي نجي لهنايا ميزون فورم كونديسيونيل نيونس دو كولور ونبدا نقلب على فيغ بلون روج نلقاها هي هذه ايشيل دو كولور فيغ بلون روج وندير عليها كليك من بعد طلبوا مني انني نموديفي هاد لي بارامتر هادوها ديال هاد لا ميزون فورم كونديسيونيل هادي اذا انا غنمشي ميزون فورم كونديسيونيل جيري لي ريغل ها هي لا ريغل ديالي ونقول ليه موديفي لا ريغل فوالا كنلقى عندي ميليو سنتيل ها هي وغادي نبدل 50 ب 70 وماكسيموم قالوا لي لا خاصها تولي نومبر ونبدل هاد العدد هذاها ب25 ونقول ليه اوكي وما ننساش نقول ليه ابليكي اوكي دابا انا ساليت السؤال 8 configurer mise en page configurer les options de mise en page plage de cellule B3S25 اذا غنجي لهنا B3 دو بوين S25 نقول ليه اونتري ها هو سيليكسيوناه قالوا لي définir et activer l'option imprimer le quadrillage اذا الا مشيت لميزون باج زون دامبريسيون غنقول ليه définir ونجي لهنايا في لو كوادرياج غنقول ليه امبريمي وبذلك انا ساليت لا كيسيون ديالي 9 ماسكي لي كولون ماسكي لي كولون كولون ا اي كولون او ا ار اذا هاد كولون ا خاصو يتماسكا وغادي ندير كونترول باش نسيليكسيوني من او حتى تا الار سي بيان هما دروك كاملين مسيليكسيونيين نمشي لاكوي عندي كالعاده في فورما عندي هنا فيزيبيليتي ماسكي اي افيشي غنقول ليه ماسكي لي كولون ها هي نكليكي عليها وبذلك راه هما دوك لي كولون الي ماسكي Question 10. Image. Insérer une image à droit des données. Source de fichier lever.jpg. إذا أنا غادي نجي لهنايا قالوا لي أدغوا ديال لي دوني هادو هما لي دوني ديالي أدغوا ديالهم هو هنا وغادي نمشي لإنسيرسيون إيماج نتوما كالعادة هاد ليكزام غادي تلقاو ليماج قدامكم حنا غنمشيو للدوسي ديالنا سويفي دو كور ماتيماتيك إذا ها هي lever.jpg نقول ليه انسير كنلاحظ l'image elle est insérée غونيي l'image livre.jpg يعني بغاونا هاد l'image نديرو ليها غوني à la forme غوني un rectangulaire avec un coin de même côté إذا إلا مشيت لأوتي image غادي نلقى غونيي وغادي نلقى غوني à la forme ونبدا نقلب في هاد لي rectangle حتى تلقى غوني un rectangle avec un coin de même côté وندير عليها كليك فوالا 12 قالوا لي سير لا فوي اللي سميتها ريزومي ها هي اذا غننتقل هنا لفوي ريزومي هنا غنكمل خدمتي formule insérer le nom du professeur dans la colonne B
فين كاين عندي هاد لو نون بروفيسور في لا كولوم بي قالوا لي سيلول بي 5 اذا انا غادي نجي لهادي ها بي ها 5 utiliser la fonction droite اذا غنقول لي ايغال droite ونفتح قوس شوفوا معايا الفونكسيون طلبت مني اول حاجه تكست وهنا قالوا لي تكست هي لا سيلول بي 2 وقالوا لي ريفيرونس ابسولي اذا خاصني نزيد لا سين دولار اذا غنجي هنا ونقول لي اف 4 ها هو دار لهم الدولار بجوج ونقول لي بوين فيرغول نومبر دو كاركتير 15 ونكتب 15 ونسد القوس ونقول له اونتري فوالا ها هو جاب لي لو نون دو بروفيسور 13 formule calculer la moyenne des notes des devoirs de chaque étudiant plage du cellule C7 C29 اذا مطلوب منا اننا نجيو لهنايا من C7 حتى C29 نحسبوا la moyenne ديال دوك لي زيليف فوالا utiliser la fonction moyenne اذا غنكتب égal moyenne ونفتح قوس nombre 1 toutes les notes de devoir pour chaque étudiant dans la feuille de calcul section 3 à partir de 22 août jusqu'à le 12 décembre اذا كاع les notes ديال les élèves في section 3 ونسيليكسيونيهم كاملين حتى le 12 décembre ها هو تلاحظ الفونكسيون ديالي فين تكتبات ونقول له اونتري تلاحظ بانه حسب ليا لا موين اذا هاد لا موين خاصو يتعاود من سي 7 حتى سي 29 اولا ندخل نتاكد واش عندي الدولار فوالا تلاحظ عندي الدولار خاصني نبقى ندير اف 4 حتى تيتحيد من عندي هاد الدولار هذا وإلا ما لقيتوش راه مزيان المهم خاص ما يكونش عندي الدولار هنا ونقول له اونتري ونجي دروك نقول له ريكوبي انكريمونتي حتى سي 29 حتى لهنا باش عطيني لي موين ديال كاع لي زيليف 14. Plage nommée. Créer une plage nommée. Plage du cellule C7 C29. إذا بغاونا هاد البلاج اللي حنا مسيليكسيونينو من C7 حتى C 29 نعطيوه سمية نعطيوه واحد النوم إذا غادي نمشيو لفورمول وغنلقى ديفينيغ ان نوم فوالا لو نوم ونكتب هنا السمية اللي طلبو مني الوغ طلبو مني دوفوار دوفوار خاص دي تكون ماجيسكول نقول له اوكي 15. Formule. Calculer la note minimale de devoir pour chaque étudiant. Plage du cellule D7 D29. إذا هنا بغينا نحسبو أصغر نقطة ديال كل étudiant. Utiliser la fonction min. إذا غنقول égal min ونفتح قوس plage du cellule أو le nombre 1 قالوا لي note minimale de devoir pour chaque étudiant dans la feuille de calcul section 3. إذا غنمشي كذلك لا section 3 ونسيليكسيوني كاع هادشي هذا حتى لهنا ونقول له اونطري ولكن خاصني هادشي كامل نعاودو من دي 7 حتى دي 29 وباش نعاودو خاصني نتاكد راه هاد الدولار ما كاينش فوالا يعني اي حاجه تتكون عندي فيها ريكوبي انكريمونتي خاص الدولار ما يكونش لان الا كان الدولار ودرت ريكوبي انكريمونتي غيبقى يتعاود ليا نفس العدد فوالا انا حسب اصغر نقطه 16. Calculer la note de devoir maximale pour chaque étudiant. Plage de cellule E7 E29. يعني هنا نحسبو أكبر نقطة لكل étudiant. Utiliser la fonction max égale plutôt هنايا E7 égale max ونفتح قوس nombre 1 note maximale pour chaque étudiant dans la feuille de calcul section 3 ونرجع عاوتاني نسيليكسيوني section 3 ونسيليكسيونيهم هادو كاملين حتى لهنايا ونقول له اونطري ونتاكد واش كاين عندي الدولار ها هو كاين اذا خاصني نحيدو ونقول له دروك اونطري ريكوبي انكريمونتي وانا حصلت على اكبر نقطه عند كل étudiant 17 formule compter le nombre de notes de devoir égal à 0 pour chaque étudiant بغينا نحسبو شحال من نقطة كتساوي الصفر عند كل تلميذ plage du cellule F7 F29 يعني هنا utiliser la fonction NBC إذا نقول égal NB.C ونفتح قوس
Plage tous les notes de devoir possibles pour chaque étudiant dans la feuille de calcul section 3. إذا هنا غادي نمشي عاوتاني ونسيليكسيوني كاع لي نوت ديال لي زيتيديون، لكن أنا هاد المرة هاديها غنكمل لا فونكسيون ديالي هنايا وغنقول لي بوان فيرغول. الكريتير ها هو قالوا لي الكريتير هو صفر، ونسد القوس ونقول لي اونطري، ونجي عاوتاني نتأكد واش هنايا عندي الدولار نحيدو F4 ونقول ليه دروك اونطري، ونجي دروك نقول ليه ريكوبي انكريمونتي. فوالا هو حسبهم لي. 18. Calculer la note de moyenne de tous les étudiants qui n'ont pas une note égale à 0 au devoir. حسب لينا لا نوت موين ديال كاع التلاميذ اللي ما عندهم حتى شي نقطة كتساوي الصفر. فين غادي نحسبهم؟ غنحسبهم في لاسيليل L2. إذا نمشيو ها L ها 2. Utiliser la fonction moyenne C. إذا égal moyenne point C. ونفتح قوس. Plage قالوا لينا هنا plage F7 2 points F29 point virgule. Critère صفر point virgule. Plage moyen هو داك دوفوار اللي كنا سمينا قبيله. دوفوار هو هذا. ونسدو القوس ونقولو ليه اونطري، وفوالا هو حسبنا لا موين ديالو. 19. Créer et modifier les styles. Créer un tableau et modifier les styles des tableaux. Plage du سوليل B6 F29. إذا غادي نجي نكتب هنايا مثلا ولا نسيليكسيوني بلاصتو بحال B6 2 points F29 ونقول ليه اونطري. كنلاحظ ها هو راه عطاني بلاج سيليكسيوني كاملو. خاصني نكرييه طابلو. إذا غنمشي لانسيرسيون ونقول ليه طابلو ها هو سيليكسيونا ديريكتومون نقول اوكي ما نغير حتى شي حاجه. وكنلاحظ راه تحولت عندي هاد لا زون دو سوليل ولا هاد البلاج دو سوليل تحول عندي لطابلو. ستيل دو طابلو موين 4 والطابلو باقي مسيليكسيوني. غنمشي لأوتي دو طابلو كرياسيون ستيل دو طابلو ونقلبو على موين 4. ها هي موين. إذا هذا موين 1 هذا غيكون موين 2 3. إذا هذا ستيل دو طابلو موين 4. Activer le style à la première colonne. À la première colonne ندير ليه activer ونفوتو. 20. Renommer un tableau plage du سوليل F6 B6 F29. هاد الطابلو نيت محدو مسيليكسيوني. غادي نمشي لأوتي دو طابلو، غادي نلقى لو نون دو طابلو ونكتب سميتو اللي هو vue ensemble ونقول ليه اونطري. نهبط. 21. Trier et filtrer. Trier le tableau et appliquer lui un filtre. Plage du سوليل B6 F29. لاحظوا راه باقي الطابلو مسيليكسيوني، خاصني ندير ليه واحد لو تري. إذا غادي نمشي لأكوي وغادي نلقى trier et filtrer ونختار تري بيرسوناليزي. كولون ها هي كولون قالوا لي نوت إيكال à 0. ها نوت إيكال à 0. Ordre de plus grande au plus petit. ها ordre de plus grande au plus petit. باقي ما ساليتش، باقي عندي كولون في ايدونتيفيون. اذا غنقول لي اجوتي ان نيفو ونختار ايدونتيفيون هي هاد الاولى والاوردر ديالها دو بلو بوتي او بلو غروند. ها هي دو بلو بوتي او بلو غروند ونقول ليه اوكي. بذلك ها هو دار ليا لو تري. فلتر ماسكي لي ايدونتيفيون دي étudiants n'ayant aucun note إيكال à 0. لي زيتيديون اللي ما عندهم حتى شي نقطة كتساوي الصفر هما هادو اللي فيهم الأصفار هنا، يعني عنده صفر نقطة كتساوي صفر. هادو خاصني نماسكيهم. إذا غادي نقول ليه هنا لو فلتر وهاد الصفر نحيدو ونقول ليه أوكي. وها هو بقاو عندي غير الناس اللي عندهم الأصفار في لي نوت ديالهم. 22. graphique. Créer un graphique à droite ديال لي دوني، يعني هنايا جرافيك هيستوغرام 3 دي جروبي. كما تنعرفو في اي ميبيان بغينا نرسمو خاص يكون عندنا معطيات جدول. اذا غادي نسيليكسيوني هاد الجدول ونمشي لانسيرسيون جرافيك
هاد النوع هو اللي سميتو هيستوغرام، ونقلب على هيستوغرام 3D جروبي هو هذا ونكليكي عليه. اكسكلور تو لي لين فيلتري، راه كاع لي لين اللي هما فيلتري راهم ديجا اكسكلور. ايتيكيت دو لاكس اوريزونتال كولون ايدونتيفيون، يعني بغينا في هاد لاكس اللي هو اوريزونتال هنا يبانو عندي لي زيدونتيفيون ديال لي ستوديون. اذا غنمشي نقول لي سيليكسيوني لي دوني، ها هي ايتيكيت دو لاكس اوريزونتال، غنقول ليه موديفي ونختار ليها فقط لي زيدونتيفيون ديال لي ستوديون ونقول له اوكي. série 1 colon note égale à 0 dans le tableau، يعني بغينا في هاد البارتي سيري يبانو عندنا غير لي نوت égale à 0، يعني هادشي هذا الاخر غادي نحيدو ونقول ليه اوكي. وها هو الشكل ديال الجرافيك ديالنا. ستيل، ابليكي ان ستيل او جرافيك، ستيل دو جرافيك ستيل سيت. اذا هاد الجرافيك غنعطيه واحد ستيل، غنسيليكسيوني ونمشي لاوتي دو جرافيك كرياسيون ستيل دو جرافيك ونقلب على داك ستيل سيت. الا بقيت غادي غيكون عندي هذا هو لو ستيل سيت وندير عليه كليك. 24 titres. Renommer le titre de graphique. Graphique titre, toutes les notes égales à 0. إذا هاد لو تيتر هداها غادي نبدلوه نكتبو فيه toutes les notes égales à 0. Voilà, un solide. 25. Insérer du texte en utilisant une formule. cellule K2 إذا مشيت لا cellule اللي هي سميتها K2، فين هي K2 ها هي. utiliser la fonction concatener، إذا غنقول égal concatener ها هي. قالوا لي تكست 1 هي étudiant، إذا غادي نكتب étudiant كيف ما هما عاطينها ليا étudiant point virgule. تكست 2 غير هو مورا étudiant نزيد واحد لسباس point virgule. تكست 2 de la colonne F، واش لا colonne F فيها شي تكست؟ ها colonne F، لو تكست الوحيد اللي فيها هو هذا، إذا هو F6. ريفيرونس ابسولو نزيدها الدولار، ندير F4 باش يطلع عندي الدولار لا في F لا في 6. نسد القوس نقول له اونتري وها انا ساليت. 26 قالوا لي سير لا فوي اللي سميتها سيكسيون، ما عندناش لا فوي اللي سميتها سيكسيون حيت في الكاستيون 26 قالوا لي فوي ajouter une feuille de calcul après les autres feuilles de calcul، يعني من بعدهم غادي ناجوتي فوي وحده اخرى اللي هي هاي. قالوا لي غونومي سيكسيون 5، اذا غندير عليها كليك دروا ونجي غونومي ونسميها سيكسيون 5. 27 donner insérer des données à partir d'un fichier texte cellule A1. هنايا خاصني انسيري واحد تكست source de fichier automne، اذا غنمشي لدوني فيشي تكست ونمشي نتوما كالعاده في ليكزام غتلقاو هنا. انا غادي نمشي للفيشي ديالي اللي هو suivi de cours mathématiques ها هو automne ونقول ليه امبورتي. قالوا لي في الكاستيون ديليميتي بار دي تابيلاسيون، ها هي ديليميتي suivant tabulation suivant نقول ليه terminer اوكي وها هو لو تكست ديالي جا عندي. 28 lien hypertexte. Créer un lien hypertexte vers une autre feuille de calcul. Cellule A2. ها هي لا cellule A2 غادي نديرو ليها واحد lien hypertexte vers une autre feuille de calcul. إذا فاش نقرا هاد الجملة ديال vers une autre feuille de calcul يعني emplacement dans ce document. قالوا لي هنا tapez la référence de la cellule. إذا في السؤال قال لي référence de cellule A3. إذا غادي نقول له A3. Référence de la feuille de calcul section 3 feuille ها هي section 3 feuille نقول له اوكي. Voilà un سالي. 29 thème. Changer le thème de couleur sillage. إذا باش نشونجي لو thème ديال الكلاسور كامل فأنا كنمشي لميزون باج thème ولكن تنختار couleur لأنه قال لي thème de couleur، وإلا هبط شوية لتحت غادي نلقى عندي سياج وندير عليها كليك.
30. Propriété de document. Modifier la propriété de document. Suivi de cours mathématiques. Sujet, devoir. إذا هنايا خاصني نمشي لي propriété ها هما ونزيد واحد sujet. فين هو sujet مكاينش. Afficher le propriété. ما لقيتش sujet إذا غادي نمشي ل propriété avancée. Résumé. هنا غادي نلقى sujet ونكتب فيها devoir ونقول ليه اوكي ونرجع ونسجل لو طرافاي ديالي. ملاحظة كل كيستيون كنجاوبو عليه خاصنا نديرو ليه كوشي ضروري في ليكزام. كل جوج اسئله 3 الاسئله 4 الاسئله جاوبت عليهم يعني مره ضروري نعود نجي لهاد البوطون هادي ديال انغوجيستري وندير عليها كليك باش يتسوفغاردا ليا لو بروجي ديالي. يعني ما نساوش نديرو كوشي الاسئله اللي جاوبنا عليهم ومره ندير انغوجيستري وقبل ما ندير تيرميني ضروري ندير انغوجيستري عاد ندير تيرميني حتى لهنا وكيسالي هاد الكور الفاريون الثانيه ان شاء الله.